يمين ويمي يمين ويمين والهم ورا بنون يعني رز من ونس يكشم تنزود نكين يمين ويمين وحقرنا غلقومان يقا الصبر وينو ما نرى نكرز العار يمين ويمي أسايسا غلبيت دافيغ أول داسات اللي غيوسيتي دلفال ورن لحاغ الخاتم نغط زريان ولو من أمن دون صربي قدنا أنيت أورنيت أكن زران راس زرغ العار أردي سوس الجامنس شمت نزود نكينا ويلا يلا دلالة يمين ويمين وحقرنا غلق ومانا يقع الصبر وينو من راني كرز العارة ويلا يلا دلالة يمين ويما سايسا غلبي الدافغة أول دست لي غيوسي تيد الفلا ويلا يلا دلالة ورن حاغ الخاتم نغطي زريانة ولو من غامن دون صربي